هاي حبايب قلبي، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. بفيديو اليوم مثل ما قلت لكم رح نعمل شي من قشور الحامض. اكيد رح تستفيدوا منه. قبل ما بلش الفيديو بتمنى منكم تكبسوا زر الاشتراك، تفعلوا الجرس ليضل يوصلكم كل شي جديد. وهلأ خلونا نبلش. هون مثل ما شايفين عندي قشور الحامض. انا كل ما استعمل شوي بحطهم بالفريزر. يعني اكيد انا مش رح احتاج اني اعصر كل هيدي الكمية لحتى اعمل هيدي الوصفة. كل ما استخدم شوي بشيلهم بالفريزر مثل ما قلت لكم. بالبداية انا بدي اسلق الحامض، يعني لحتى يصيروا كتير طرايا بتركن على نار خفيفة. بتمنى يكونوا فيديوهاتي عم بينالوا اعجابكم، وانا اكيد انه هيدا الفيديو رح تستفيدوا منه كتير، وبيستحق انكم تحضروه للاخر. هون مثل ما شايفين حطيتهم على نار خفيفة لحتى يطروا. بلشوا يغلوا عندي وبلشت احس انهم عم يطروا شوي. انا بدي اياهم ليصيروا كتير طرايا. رح اضيف معلقة بيكنج باودر واتركهم على نار خفيفة. هيك صاروا عندي جاهزين، رح اخدهم على الخلاط. رح ضيفلن شوي من المي اللي سلقتن فيها. انا بدي احاول احصل عليهم بشكل كريم. هيك صاروا عندي جاهزين. هيدا القوام اللي انا بدي احصل عليه. ليكو كيف طلعوا عندي. فيني استفيد منهم بشغلتين. الشغلة الاولى فيي اخد معلقة صغيرة حطهم بالغسالة مع دواء الغسيل للثياب البيضاء. رح يعطينا بياض كتير حلو، اكيد رح تلاحظوا هيدا الشي. لهيك اكيد بنصحكن انكن تجربوها. وهلأ رح احكي عن الطريقة التانية. هلأ رح اجيب جاد تاني او وعاء. رح اسكب شوي منن. رح اخد تقريبا نص الكمية، والنص الكمية التانية رح خليها للغسيل مثل ما قلتلكن. رح نضيفلن معلقة كبيرة من مسحوق الجلي. قدرت احصل من معلقة وحدة دوا جلي لقنينة كبيرة. هلا رح اخلطهم بقلب بعض كتير منيح. كمان فينا ننظف الستانلس فيها، رح تعطينا لمعة ملحوظة. بهيدا الشكل صاروا عندي جاهزين. هلا رح جيب اي قنينة موجودة عندي ورح اسكبهم فيها. هلا رح اسكب الكمية كلها وبرجع لكم. هيك صارت عندي جاهزة. هلا رح جربها انا وياكم. هون عندي بريق شاي قديم، ليكو شكله كيف في سواد. هلا رح تشوفوا كيف رح يصير. رح احط شوي صغيرة، واكيد رح ضيفلن مي. ليكو الرغوة اللي قدرت احصل عليها لاني حطيت معلقة بيكنج باودر بقلب الحامض هن وعم يغلوا. وهلأ رح نضف بريق الشاي. لاحظوا السواد الموجود. وهلأ رح غسله اكيد. شو رأيكن؟ الفرق اكيد ملحوظ. لهيك بنصحكن انكن تجربوها. حبيت اقدم لكم هيدي الفكرة، بتمنى تكون نالت اعجابكم واستفدتوا منها. مثل ما قلت لكم عملنا مسحوق غسيل ومسحوق للجلي. وهلأ بدي ودعكن.
هيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى يكون نال اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوني من اللايك والشير للاصدقاء. انطروني فيديوهات جديدة. باي باي.